هو الله الذي لا إله إلا هو الملك. ما شاء الله. هو الملك القدوس السلام. هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. ما شاء الله. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. سبحان الله. ما شاء الله. العزيز الجبار المتكبر سبحان الله. العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. ما شاء الله. ما شاء الله. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك.
नसीहत दे बेटा ये नहीं उठेंगे بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت إذا السماء وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك يا أيها الإنسان يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك صدق الله